خاصية التبسيط وخدينا أمثلة. نمشيو دابا لفقرة أخرى اللي هي دراسة الدالة. إذا من أجل دراسة الدالة خصنا ضروري نعرفو النهايات. إذا كأول حالة ديال النهايات هادو خصهم نكونو محفوظ ليميت دو إكس طون فيغا بليس لانفيني ديال ln دو إكس كتساوي بليس لانفيني. عندنا كذلك ليميت دو إكس طون فيغا بليس لانفيني ديال ln دو إكس على إكس كتساوي لنا زيرو. ونقدو ناخدو كذلك ليميت دو إكس طون فيغا بليس دو إكس طون فيغا بليس لانفيني ديال ln دو إكس على إكس أس إن، يعني الأس شنو ما بغا يكون كتساوي زيرو بطبيعة الحال عدد اللي هو موجب. هذا من جهة. إذا بالإضافة ليميت دو إكس طون فيغا زيرو بليس ديال ln دو إكس كتساوي لنا هذه هي موا لانفيني. ليميت دو إكس طون فيغا زيرو بليس ديال إكس ln دو إكس كتساوي لنا زيرو. والحالة هنا الثالثة ليميت دو إكس طون فيغا زيرو بليس ديال إكس أس إن ln دو إكس إذا كخاصية أخيرة ليميت دو إكس طون فيغا زيرو بليس إكس أس إن ln دو إكس كتساوي هي زيرو. إذا هادو هما النهايات أو الخاصيات اللي غنحاول نخدم بهم جميع التمارين ديالي إن شاء الله. ناخدو مجموعة من الأمثلة نحاولو نبينو فيهم كيفية حساب النهايات. إذا إلا خدينا مثال أول، أحسب مثلا ليميت دو إكس طون فيغا بليس لانفيني إكس أس 4 ناقص ln دو إكس. إذا هنا لاحظوا جميع إلا خدينا هذا عوضناه هو بليس لانفيني والليميت دو إكس طون فيغا بليس لانفيني اللي هي بليس لانفيني مع الناقص تولي هي مول لانفيني. إذا أوتوماتيكمون مادام خرجنا فورم انديفيني شكل غير محدد خصني نفكر في وحدة من هاد الخاصيات. لكن باش يكون التفكير ديالي صائب عندنا هنا إكس طون فيغا بليس لانفيني. إذا خصني إما نخدم بهادي أو هادي، هادو الجوج اللي عندي ومية في المية نخدم إكس أس إن. لماذا؟ لأن عندنا هنا إكس أس 4. إذا مباشرة هنا نجي ليميت دو إكس طون فيغا بليس لانفيني ديال إكس أس 4 نعمل بها شنو غتبقى لنا هنا هي واحد ناقص ln دو إكس على إكس أس 4. وهكذا إلا خدينا هنا ليميت دو إكس طون فيغا بليس لانفيني ديال إكس أس 4 هادي كتعطيني هي بليس لانفيني، والليميت دو إكس طون فيغا بليس لانفيني ديال ln دو إكس على إكس أس 4 اللي هي بليس عفوا اللي هي زيرو. طبقنا الخاصية ديالنا اللي هي هادي. إذا مباشرة دابا هنا زيرو، واحد ناقص زيرو اللي هي واحد نضربو في بليس لانفيني اللي هي بليس لانفيني. إذا ليميت دو إكس طون فيغا بليس لانفيني ديال إكس أس 4 ناقص ln دو إكس كتساوي لنا بليس لانفيني. نشوفو دو إكس طون فيغا زيرو بليس ديال واحد على باغ اكزومبل إكس أس 5 مثلا ناقص ln دو إكس. إذا إلا خدينا هادي غتعطينا هي موال لانفيني، وهادي واحد على 5 بليس اللي هي بليس لانفيني. دونك موال لانفيني و بليس لانفيني فورم انديفيني. إذا خصنا نخدم
باش غنخدم إذا دائما إلا كانت بليس لانفيني كنفكر في هادو، إلا كانت زيرو بليس إذا عندي وحدة من هادو اللي غنخدم بها، وأكيد مادام الأس كتر من واحد إذا غنخدم بإكس أس إن. السؤال اللي غيتطرح أو دائما خصني كنعتمد على التعميل، غنعمل هنا بواحد على إكس أس خمسة، أكيد غتبقى لنا هنا واحد زائد إكس أس خمسة إلين دو إكس. إلا خدينا الليميت ديال إكس طون فيغا زيرو بليس دي إكس أس خمسة إلين دو إكس، هادي كخاصية كتساوي زيرو، والليميت دو إكس طون فيغا زيرو بليس ديال واحد على إكس أس خمسة هادي هي بليس لانفيني، عدد على زيرو بليس اللي هي بليس لانفيني. إذن ليميت دو إكس طون فيغا زيرو بليس ديال واحد على إكس أس خمسة زائد إلين دو إكس اش كتساوي لنا هادي، إذن هادي كتساوي هي بليس لانفيني. لماذا؟ لأن هادي زيرو، إكس أس خمسة إلين دو إكس هي زيرو، وعندنا واحد على إكس اللي هي بليس لانفيني، واحد زائد صفر اللي هي واحد، وواحد مضروبة في بليس لانفيني اللي هي بليس لانفيني. نشوفو مثال آخر. أحسب ليميت دو إكس طون فيغا بليس لانفيني إلين دو إكس أس اثنان ناقص إلين دو إكس. بليس لانفيني موال لانفيني شكل غير محدد، دونك التعويض المباشر غير صالح، إذا نلجؤ للتعميل. ليميت دو إكس طون فيغا بليس لانفيني نعمل هنا بالإلين دو إكس، إذا شنو غتبقى لنا هنا؟ بقاتلنا إلين دو إكس ناقص واحد. إذا هنا هاد إلين دو إكس ناقص واحد إلا عوضنا بليس لانفيني غتعطينا هي بليس لانفيني، والإلين دو إكس اللي هي بليس لانفيني، وبليس لانفيني مضروبة في بليس لانفيني اللي هي بليس لانفيني. إذا ليميت دو إكس طون فيغا بليس لانفيني ديال إلين دو إكس أس جوج ناقص إلين دو إكس كتساوي لنا بليس لانفيني. شوفوا مثال آخر. أحسب ليميت دو إكس طون فيغا بليس لانفيني، مثلا نزيدو ديال بليس لانفيني إلين إكس أس تلاتة ناقص زوج على إكس. هنا غنحاول نخدم هاد العدد هذا، نحدد ليميت دو إكس طون فيغا بليس لانفيني ديال إكس أس تلاتة ناقص زوج على إكس. إذا لاحظوا هادي عبارة عن دالة شطرية، دونك هي ليميت دو إكس طون فيغا بليس لانفيني ديال إكس أس تلاتة على إكس. إذا هادي تكافئ ليميت دو إكس طون فيغا بليس لانفيني ديال إكس أس اثنان بعد ما اختزل إكس مع إكس، إذا عطينا هي بليس لانفيني، والإلين ديال بليس لانفيني هو بليس لانفيني، ومنه فإن ليميت دو إكس طون فيغا بليس لانفيني ديال إلين إكس أس تلاتة ناقص اثنان
على إكس كتساوي الآلان ديال بليس لانفيني اللي هي بليس لانفيني. وضحناها هنا أكثر. نشوفو مثال آخر. أحسب limite de x tend vers plus l'infini ديال زوج إكس زائد 3 زائد ln دو إكس على إكس. إذا هنا الفكرة الأولية خصني نهرس الكسر ديالي. إذا عطينا هي ليميت دو إكس طون فيغا بليس لانفيني ديال جوج إكس على إكس زائد 3 على إكس زائد ln دو إكس على إكس. إذا ليميت دو إكس طون فيغا بليس لانفيني ديال اختزل الإكس مع إكس، دونك يبقى لنا زوج زائد 3 على إكس زائد ln دو إكس على إكس. إذا هنا عندنا ليميت دو إكس طون فيغا بليس لانفيني ديال ln دو إكس على إكس كتساوي لنا زيرو. كذلك ليميت دو إكس طون فيغا بليس لانفيني ديال 3 على إكس كتساوي زيرو. عدد على ما لا نهاية هو صفر. إذا ليميت دو إكس طون فيغا بليس لانفيني ديال جوج إكس زائد 3 زائد ln دو إكس على إكس كتساوي العدد اللي هو 2. لماذا؟ لأن هذه هي زيرو، ln دو إكس على إكس هي زيرو، كذلك 3 على إكس اللي هي زيرو. إذا جوج زائد زيرو زائد زيرو اللي هو العدد 2. ناخذ مثال آخر. أحسب limite de x tend vers plus l'infini ln x أس 2 زائد x زائد 1 على 3 زائد 2 x أس 2. إذا نحدد limite de x tend vers plus l'infini ديال x أس 2 زائد x زائد 1 على 3 زائد 2 x أس 2. إذا هذه هي ليميت دو إكس طون فيغا بليس لانفيني. ناخدو أكبر درجة على أكبر درجة اللي هي إكس أس 2 على جوج إكس أس 2. من بعد الاختزال غنصيبوها واحد على 2. إذا لما حسبنا ما بداخل الإلين دونك بكل بساطة نجيو نديرو ليميت دو إكس طون فيغا بليس لانفيني ديال ln de x au carré plus x plus 1 sur 3 plus 2x à la puissance 2 égale ln ديال 1 sur 2. نقدو نحسبو هادي، بغينا نزيدو نبسطوها أكتر. عندنا هي ln د واحد ناقص ln د واحد ناقص ln د جوج، والإلين د واحد بطبيعة الحال هي زيرو. دونك يبقى لنا الباقي إلين ناقص إلين ديال العدد 2. مثال آخر. أحسب ليميت دو إكس طون فيغا زيرو بليس أو نديرو إكس أكبر من زيرو ديال جوج إكس ناقص 2 زائد إلين دو إكس على إكس. إذا هنا يمكننا نعملو بواحد على إكس. ليميت دو إكس طون فيغا زيرو بليس ديال واحد على إكس عامل نا
هي جوج إكس كاري ناقص جوج إكس زائد إلين دو إكس. إذا تساوي هنا، هانتو معايا هنا زيرو زيرو موال لانفيني، هنا هي بليس لانفيني. إذا إلا حسبناهم تجينا هي بليس لانفيني نضربها في موا لانفيني اللي هي موا لانفيني، وهكذا نكونو حسبنا هاد النهاية هادي.